بجرة قلم يقصى مزاحم الكنعان من الانتخابات لشموله بقانون هيئة المساءلة والعدالة، وبجرة قلم ثانية تعيده الهيئة للسباق الانتخابي ضمن ائتلاف النصر. تعلن المفوضية النتائج، وإذا بالكنعان ليس من أسماء نواب البصرة الفائزين لا لخسارته بل لاشتتاته مرة ثانية برغم فوزه. قبيلة تميم التي يتزعمها الكنعان توعدت بالتصعيد إن لم تلغي هيئة المساءلة إجراءاتها. المطالبة الفورية بإلقاء كافة الإجراءات التي تم اتخاذها ضد الشيخ مزاحم التميمي واعتباره عضوا في البرلمان بموجب استحقاق الانتخابي. في حالة عدم استجابة الجهات المعنية ستكون لجماهير البصرة ومواقف تصعيدية. يحدث هذا وفورة الاعتراض في البصرة على نتائج الانتخابات أصبحت ككرة الثلج تكبر بسرعة، إذ تعالت الأصوات وتنامت تلك التي تطعن وتشكك بحيادية ونزاهة المفوضية، حتى أن بعض المرشحين الخاسرين طالبوا بإلغاء الانتخابات إن ثبت التزوير. إذا حصل تزوير أنا أطالب إلغاء النتائج، لأن هناك غبن ليس للمرشح وليس للكتلة فحسب، بل غبن للناخب اللي خرج وانت صوته ما راح صوته بالمكان المناسب. فأطالب بإلغاء هذه النتائج وإجراء انتخابات أخرى. فيما أعلن بعض المرشحين وبصريح العبارة عن سرقة أصوات ناخبيهم ومنحها لغيرهم من الخاسرين من دون وجه حق ضمن مخطط تمت هندسته بعناية على حد قولهم، محملين المفوضية هذا الخرق ومطالبيها بالعد اليدوي. طبخة من بداية اللي يقهرني اللي يعطوني أصواتهم ناس تعبانين، ناس يردون تغيير، أني من أجي وياخذون أصواتي ناس ما يستحقون. لا أنا هذه ما أقبلها لا لنفسي ولا للناس اللي وقفوا معي. يبدو أن مرشحين كثرا هنا يرفضون تقبل خسارتهم ويصرون على فوزهم، لكن تبقى الكلمة الفصل لإجابات المفوضية على الطعون التي قدمت لها. هناك أخطاء، لكن هذه الأخطاء لا ترقى إلى إلغاء النتائج أو إلغاء احتساب الأصوات، لأن احتساب الأصوات يتم عبر الأجهزة الإلكترونية وليس بالعد والفرز باليدوي، وهذا اللي هو الجهاز هو اللي يتحكم بنسبة الأصوات. أعتقد أنه تجربة في بدايتها وأعتقد أنها هي ناجحة. بالمقابل ثمة من يرى إن الانتخابات وبرغم ما شابه بإمكانها أن تشكل فرصة عراقية جديدة لإنتاج حكومة وطنية تملك مفاتيح حل الأزمات. سعد قصي، الحرة، مدينة البصرة.